لازم انت تشيلني. يا محمد، يا محمد، ترى ثقيل انت. يلا حبيبي. يعني رغم انه انا اكبر من عنده بس ثقيل، يعني شوف حتى ما طلع بالكاميرا. حاول حاول شوي ترفع يلا، روحك. يلا. واحد، اثنين، ثلاثة. يا شيء. حي حي، ابو فهيد موجود، لا تخافوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اول مقطع لي بالقناة، يعني شنو ابو فهيد راح شو نسوي؟ صحيح، قبل بداية المقطع لا تنسى بال like والاشتراك وال subscribe وبس، خليكم مع المقطع يا قريبة. Here we go again. حيا حيا يا شباب، شلونكم؟ يا رب كلكم بخير اليوم. وقف وقف، دخولية مالتي، وقف. ان شاء الله احنا في جون سينا يا شباب، راح ننشق رب الكعبة. شيء. ترى كذب، ما سويت مقدمة، عينك بس تجي تقعد عند نفتك. حيا يا شباب، ان شاء الله ربك يكون بخير. اليوم مقطعنا شوية عشوائي، اكو طاسة طابة بام التصوير، لانه ليش؟ بيها تحديات. اليوم راح نسوي تحديات تقريبا بيها 4 و4 8 و4 8 9 10 11 12 12 تحديات بيها عزيزي المشاهد. فاذا انت ما حط like، يا ريت تحط like، ولا تنسون تشتركون بقناه ابو فهيد، تلقوها بالوصف، اللي هي قناتي تحولت باسم ابو فهيدي، okay؟ راح ما شو يسميها، بس المهم اشترك بقناته، راح ينزل بيها فيديوهات، فيديوهاتي يظلن يمسحن ما ادري، ظلت يمه هو. المهم شباب، حقوقي غير حقوقي. تعال اخذ لك عظمه. المهم شباب، ففين تحديات، بسم الله راح نبدي حجره ورقة مقص، يا اللي يبدي هو راح يسحب اول واحد، شنو يطلع له لازم يسويه، تمام؟ او مثلا اذا هو فاز مثل انا يخليني اختار، واذا انا فزت مثلا اخليه هو يختار، فهمت؟ فخلينا نبدي، يلا نبدي حجره ورقة مقص. يلا هذا الفيديو راح يصير نصين، نص بقناتي ونص بقناته هو الفاشل. yes yes. حجره ورقة مقص. لا يا معروف. يلا تختار، راح احوسها اليه حتى هو يختار، وان شاء الله خير. okay شباب، التحدي يقول، هذا التحدي مكتوب هنا بالورقة، focus يرحم امك. التحدي يقول يطلع لك صوت، صور نفسك بالتيك توك. اي والله حلو، صور نفسك بالتيك توك، يطلع لك صوت عشوائي، نشوف شنو يطلع لك مثلا. جاهز؟ اي خي يجيب التليفون مالته ونصور شباب. okay شباب، طبعا هذا هو برنامج التيك توك، okay؟ فراح يصور نفسه ونشوف والله ايش راح يطلع له. هسه حتعرفون شنو هو اللي راح يطلع له، تمام؟ المهم شباب، طلعت لي اغنية مال شيرين، فراح اشوف انا والله ايش راح يطلع لي. الله شباب، هسه اجى دوري، والله خلينا نشوف ايش راح يطلع لي انا. اسبح اسبح يا الواصل. شوف علامات علامات، شوف وقف وقف، خلي علامة. بس خلي يسمعون. علامة. غير يسمعون، خلي يسمعون. يا الله اسبح لك. اسمع. اسبح اسبح يا الواصل. اسمع. شباب. اسمع، انا يوم تاخر فيديو صورته وياك. شباب، طلع لي اسبح اسبح يا وسخ، الله ياخذكم يا اسبح اسبح يا خرا. هنا ايش مكتوب؟ يقول لك اطلع لك صوت وصور نفسك بالتيك توك. هذا خلصناه، هذا اول واحد خلصناه شباب، تمام؟ هسه شنو اللي بعده ان شاء الله؟ حجر ورقة مقص. انا فزت. شباب راح اسحب، يلا بسم الله. شوف والله ايش راح يطلع لهم هم. ايش مكتوب؟ تسأل سلام عن شيء محرج، تسأل سلام عن شيء محرج؟ زين هو التحدي له ليش؟ okay عاد عاد هو مالتي، اسألك انت. اسأل فهد عن شيء محرج. تخيل انت بمكان عام ويمك ناس هواي، تخيل انت شايل شيء وتطيح وقدامك ناس هواي. اوه لا محرجة، هاي محرجة، محرجة. يعني تتخيل شايل غراض ويمك كوما ناس وتوقع وقدامك كوما ناس، يا الله كمية الحراج. حجرة ورقة مقص، ما اني خبيناها، حجرة ورقة مقص، بوم. ثلاث مرات انا مفوز. شنو ايش مكتوب؟ هذا التحدي مالتي، let's do this. المهم التحدي، ترى التحدي من طرف واحد. انا فزت عليك، حتى انت راح تسوي التحدي. لا ماكو واحد. لو انت فايز وتعطيني التحدي انا اللي اسويه شباب. فهمتوا؟ التحدي يقول تاكل نص بصل لو تاكل ربع بوتيته، يعني تقص لك ربع بوتيته وتاكلها. Give me the ربع بوتيته. راح يجيب بوتيته وما ياكل بصل. يلا بسم الله شباب، راح ياكل. وقف وقف، خلينا نراويها. وقف طيني. شوف يا شباب، هاي والله وهاي مو ربع، هاي كبيره، هاي كبيرة كبيره. الله يعينك ان شاء الله. يلا بوتيته. والله اني فرحان يا اخي، يا اخي والله اني فرحان. فزت ثلاث مرات فزت. صوص صوص. بس والله حلو والله. ترى هاي خير، اكو تحديات صعبه، الله يعينه هو ترى ما ادري بعد. يلا جاي من طرف واحد. يلا نبدي، يلا يا رب هم نفوز مرة ثانية. حجره ورقة مقص، حجره ورقة مقص، حجره ورقة مقص. Let's do this، let's do this. المهم شباب، راح اختار له انا، خلينا نشوف والله ايش راح يطلع له هو هالمره. المرة انا اختار، انا ابو التحدي وانا راح اختار له، نشوف ايش راح يسوي. التحدي يقول يا محفوظ البقى والسلامه. لا سهل والله سهل. زي زي. شنو هاي؟ شوف وحش طلع له. شوف الشباب، شنو لونك المفضل؟ بنفسجي. عمي لو طلع لي والله والله احسن لي والله العظيم، يعني ما يسوى الفوز، ما يسوى الهاي اخرتها. شنو لونك المفضل؟ حجر ورقة مقص. جول بليسك ياه. اختار انا الي لو انت تختار؟ انا امك وي وي ما تيزاب، امك وي وي ما تيزاب. شنو ايش مكتوب؟ اذا هنا تعال هنا غير اذا ربحت مليون وين تروح؟ حلوة والله، حلو والله حلو. اذا ربحت مليون وانا اروح، اذا ربحت وانا اروح للمحل واشتري ثلاث بليات واسويهن giveaway للمتابعين اذا ربحت مليون. بس من اجيب المليون؟ من دوش. زين انت تدري اذا ربحت ترى مليون ما تسوي شيء. لا حبيبي، أنا عندي تفرق. فوق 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 فوق. اذا ربحت مليون اروح العمره. والله راحت عن بالي. مجال. والله مجال. ببالي هي دائما. انا شوف، اذا مو انا شوف، انا هيك المليون ما اكبه. حلو حلو. صدق ما يتكبر. اسمع، لو نص المليون بس يا اني راح ابيعك بريال. شايف الريال ما ضل قاعد يمك ساعة صراحه. راح ليش اضج من الصراحة يا بعد قبل. فراح نكمل، وان شاء الله يا ربي هالمرة انا افوز مثل ما فزنا. الرابعة ثابتة ان شاء الله. حجره ورقة مقص، حجره ورقة مقص. God damn bro، yeah، oh my god man. خلينا انا اختار الي جزء، انا يطلع لي عقاب حلو او يطلع لي تحدي حلو. انا حظي فقر طلع لي ترى هن بيهن عقاب وبيهن سؤال وبيهن تحدي. الله اللي يستر. تشيل سلام. التحدي لك، لازم تشيلني، لازم انت تشيلني. يا محمد يا محمد، ترى ثقيل التيك. يلا حبيبي. يعني رغم انه انا اكبر من عنده بس ثقيل. يعني شوف حتى ما طلع بالكاميرا. حاول حاول شوي ترفع يلا، روحك. يلا. واحد اثنين ثلاثة. يا ولك ثقيل انت، ورب الكعبة انه ثقيل والله. لا محالة ثانية، محالة ثانية. لا لا لا. لا لا لا، لا اتلفت لهم. تعال، بسم الله، يا الله يا والله شلته. المايك المايك، لا ولك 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 ولك. لا تصير هزه ارضية، دير بالك. والله والله يا شباب من اجمل التحدي اللي انا اسويه والله العظيم. على الاقل اني اثبت نفسي انه قدرت اشيله، بس اول مرة ثقيل كاني شايل دبابه. سمعتوا؟ قال قدرت ثبت بنفسي انه اقدر اشيله. شلتك على الاقل. المهم اني سويت التحدي. يلا حجره ورقة مقص، حجره ورقة مقص. يلا حبيبي، يلا يلا يلا. اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. بلان بس ستة شباب. فخلنا نسحب له ونقول ان شاء الله خير يطلع لي. شوف ها، شوف جات من هناك الخير. والله والله حلو، والله حلو. دام ما تسوي والله انت bot noob everything انت. شباب باش طلع لي سوي شناو 10 مرات لو تقعد وتقوم 20 مرة، ايش تختار؟ يعني تقوم وتقعد هيك. لا. رياضة والله ترى احسن تقوم وتقعد والله. لا حبيبي لا، ما ينفعش كذا تقول. انا يلا. في ايدي في ايدي في ايدي. راح اصور يا شباب. واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة 7 8 9 10. Okay شباب، قدر ابو فهيدي يسوي 10 شناو. والله easy ترى، والله easy. اقدر اسوي 20 شناو انا. حجره ورقة مقص، حجره ورقة مقص، easy. صرت اعرفه خلاص، ست مرات صرت افوز شباب، يعني 5 6 easy، والله easy. خلنا اختار لك تحط حمرة على شفايفك لو تلبس حجاب. زين ما طلع لي، الحمد لله، ربي يحبني. قلت لك انا كتبت اربع اشياء عشوائيه، ممكن تطلعي ممكن. لو تحط حمرة على شفايفك لو تلبس حجاب، easy. اذا ما سويتها انطيك يا عقاب. اخي والله يروح تاريخي بالرجوله كلها. لازم شباب، اعتقد هو ما يقدر يحط حمرة لان لابس شو اسمه، فاعتقد راح يلبس حجاب، يطلع بالفيديو وينزعه. يلا ابو فهيدي، جيب لنا حجاب والبس. انا اشتغل مكان عام. تحدي، ما تسويه انطيك عقاب، ما عندي مانع. ها، اسوي بس بشرط، اذا وصل المقطع هذا 200 like، حلو؟ علينا انستا بس تنزله، انا اصوره. اسمع اسمع اسمع، وازيدك من الشعر بيت، واسويها بمقدمه في مقطع الي. اوه، بقناتك، حلوة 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 شباب. اطلع بمقدمه لابس حجاب. Okay شباب، اذا وصلت المقطع 200 like بقناتي، هذا الفيديو مالتي، فقناتي راح تلقوها بالوصف، اذا وصل 200 like راح يسوي العقاب، يلبس حجاب بالمقدمة مالتي، يعني اول ما يبدي لابس حجاب. Damn bro، damn bro، والله حبيت. ايه، بعد Okay شباب، نبدي بالتحدي اللي بعده. جيب، والله مران اربع تحديات. يلا هن ورا من هي، اعطيتها اياه شباب، حلاوة بقلاوه ترى الها هاي. يا رب مو لبالي، اكو عقابات كتبتهن، يا رب مو لبالي، يا رب. Damn، god damn، والله god damn. شنو هو؟ لا حبيبي، انا اي، خلينا ما يصير. نقراها. لا ما يصير. لك انا لا حبيبي. اقراها. ما يصير. ولا غير اقراها عمود يسمعونها. لا حبيبي، ما يصير. انا يلا احكيها. حط انا. يلا شباب، خلينا نشوف، والله التحدي راح يطلع تسأل سلام عن شيء ما يقدر يقوله. بس انا عارف. ما عندي شيء ترى، ما عندي شيء. حبيبي، عندك هواي اشياء. تسأل سلام عن شيء ما يقدر يقوله. يلا اسألني عن شيء انا ما اقدر اقوله، شنو هو؟ شقينا التحدي، انا اقدر اسويه ترى، ما عندي شيء شباب. سلام، شوي نرجع للماضي، يقول لك الماضي حلو، ماضيك حلو ومسجل بدفاتر. حبيبي سلام. زين، اذا ما سويته تعطيني عقاب، عادي، ما عندي شيء. لا عزيزي، سوي. ما اقدر اسوي. وانت الممنون. كيفي، لا لا، ما اقدر اسوي، لا انا ما عندي شيء شباب، بس هو ما حدد، ما حدد شنو هو، شنو يعني، شنو احكي لك عن الماضي؟ يلا. انا راح اضم هذا السؤال، حلو؟ لا لا لا. لا. لا لا. وقف، وقف. لا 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 لا، بص. اعطيني المجال. اعطيني المجال، اعطيني المجال، اعطيني المجال، اعطيني لا المجال. تعطيني لا، اعطيني المجال. لا. اعطيني المجال. شقف فانيلة؟ لا شقف فانيلة ولا شقف، لازم يعطيني السؤال محدد يعني. إيه، مثلا إيه، مثلا يعني، لا حول، اوصل السنة بس ما اريد اقول حتى لا اجيب العيد النفسي، انت اللغص طبعا. هذا السؤال راح اخليه يجاوب بقناتي، تجاوب بقناتي. أسمعت هذا يا هذا؟ انا مسيطر، صار عندي اثنين، مسيطر. شنو اثنين؟ واحد راح تلبس بيه لا حجاب. عزيز، لا لا. Easy. لا. لعبتي لعبتي. انا عندي سؤال محتار بيه. شنو؟ Okay. كل واحد Okay. اقدم من الثاني. Okay، يعني شباب، انتظروا الجزء الثاني بقناة ابو فهيدي، راح تلقوها بالوصف، روحوا اشتركوا عنده، كتبوا له تعليق حلو لانه يستاهل. المهم شباب، بقن اخر الأول ثلاثة. يمه يمه يعني. بقن اخر ثلاثة، تسحب واحد وانا اسحب واحد، واخر واحد نخليه حجرة ورقة مقص. حلوين، اخر ثلاثة، يعني التحدي اللي يطلع له هو يسوي، والتحدي اللي يطلع لي انا اسوي. خوش، واللي ما سويته، اذا انا ما سويته هو ينطيني عقاب، واذا هو ما سوى إذا انا انطيه خسرت عقاب. انت تسوي. ها؟ واذا انا اذا خسرت ما أنا أسوي. سويته، اذا ما سويته تعطيني انت عقاب. لا، ما يحتاج، انت تسحب، انا راح اسحب واحد، سحبت واحد انا، يبقى اخر واحد، اخر واحد بال شباب، اخر واحد حجر ورقة مقاس. لا يا الله، لا يا الله، لا يا ربي، ليش؟ لماذا حبي التعيس يطلع لي؟ ليش؟ يقول لك الكبير اولى بالمعروف. الشباب، مكتوب تزين شعرك صفر لو تشيلني لمدة دقيقة، يعني اشيل فهد، يبو اموت اموت، ما اقدر. لا يا شباب، بس اقف ازين، no، صعبة. تخيل تخيل راسه يطلع كأنه مسقولي، حصل مسقولي. المهم شباب، اعتقد ما اشيله، ما اقدر دقيقة، والله too much، والله too حلو much. حلو، انا احب أصدق. اوف اوف اوف. انا احب أصدق. لا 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 لا، اعطيني مجال، اعطيني مجال. اوه، التحدي طلع لي انا، راح ازين، ما عندي مانع. انا ازين، انا راح ازين، تمام، بس مو صفر، يعني شبه الصفر يعني، بس المهم راح ازين. ترقبوا شباب، ان شاء الله بقناه ابو فهيدي راح ازين، او ممكن لا، ما يحتاج ابو فهيدي، على الانستا مالتي يا شباب، راح تلقون الانستا مالتي، تلقونه بالوصف، فتابعوني هناك، ممكن هناك راح انزل story. شنو يطلع لك بولة التحدي؟ شنو اكلتك المفضلة؟ هذا إيه. هذا لازم احفظه، اذا ما سويته كتبوا لي بالتعليقات انه انت ما سويته، لازم ابو فهيدي ينطيك مش عقاب. راجل. هذا راح اضمه، تمام. يلا شنو اكل اللي هو يا اخي؟ أنا. والله حلوه، والله ده يطلع لك شغلات حلوة والله يا العظيم. شباب، وبكل بساطة ابو فيلم الميان اقول هي حميسه. السمك المشوي. اوه، ما احب السمك، يعني مو محبينه، بس اكله يعني هيك اذا اجوع اكله، بس ما احبه. والله حلو، طلع له عايش طلع له من شيء مرة. حلو شباب، طلع شيء حلو. المهم بقى لنا اخر واحد، طلع لنا اخر واحد، الله اللي يستر شنو هو اخر واحد. وقف، حجره ورقة مقص حبيبي، ماكو حجره ورقة مقص. قطع ام زين انت فتحه، هو لك التحدي، انت سوي لنفسك. لا، انا فايز. أسوي. الله اللي يستر شباب، الله اللي يستر، والله ما ادري شنو راح يطلع لي. خير الامور اخيرة. الله اللي يستر، بسم الله. تقول له شيلني لمدة ليش اشيل؟ هو ليش؟ ليه؟ المقطع عبارة عن شيلني. تقول له شيلني لمدة دقيقتين، والله too much، هو بس ايده ثقيلة، نوب جسمه شو اشيل منه شباب؟ ما اقدر، انطيني عقاب، ما اقدر. عقاب. والله اسوي شنو عادي، ترى ما عندي مانع. لا لا، حلو. اقوم اقعد 20 مرة، 30 مرة عادي، ما عندي مانع. حلو. 30 مرة؟ اسمع. الله يستر يا ما رب، يا رب انه سهل. يا سلام، بكل مقطع اطلع وياك بيه انا، ها، تبوسني موجود. ما اقدر، ما اقدر والله، ما مقزز هالبشر هذا، مقزز، ما والله ما العب شفايفي شباب، ما يحتاج. يلا تعال. وشنو امي؟ والله بزت، والله بزت. بوسني عدل حبيبي، عدل، هاي بيها مطقه. والله بستك اقسم بالله شباب. ما باسني. والله بستك. اقسم والله. بالله ما باسني. والله بستك. يلا حبيبي، يلا يلا يلا، لا تاخذني. والله لا بستك. تاخذني عزيزي. شو انت تاخذ بوسات انت؟ يا اخي والله هي. اشوفكم على خير يا شباب، وحسي.